لي متر ونص قماش شيفون عرض 150، عرض 150. خلاص هنيجي اول حاجه هنطبق القماشه كده مجوز، يعني دي كده كلها على بعضها متر ونص طبقناها كده، وبعدين هنمسكها برضو هنطبقها على الاربعه. هنعمل الحرده الخلفيه الاول وهي واسعه، ممكن الكم من هنا هسيبه سليم. كل حكايه ان انا بس هاجي هدور الشكل بتاعي ده كده، هعمله دائري كده يا جماعه، وبعدين همسك بقى عايزه اعمل الحرده الاماميه بتاعته، هروح نازله بكل الجزء ده، هنزل بكل الجزء ده لتحت، فهيبقى كده بتركبي له الشراشيب وبتلبسه، بس بتركب له الشراشيب على الاطراف وبس.